انتشار بكتيريا قاتلة في الولايات المتحدة الأمريكية. ايه اللي بيحصل؟ في بكتيريا قاتلة اسمها بكتيريا آكلة اللحوم. البكتيريا ديت تنتشر في السواحل اللي فيها مياه دافية. البكتيريا ديت مؤخرا بدأت تنتشر على سواحل خليج أمريكا، خصوصا لويزيانا. بكتيريا آكلة اللحوم ديت بتضر جسم الإنسان بشكل كبير وبتسبب الوفاة. السنة دي في ولاية لويزيانا في 17 واحد أصيبوا بالبكتيريا ديت، 4 منهم اتوفوا. وكان المعدل الطبيعي في الإصابات بالبكتيريا ديت حوالي 10 مثلا في السنة ولا حاجة، فدي زيادة كبيرة حصلت هناك. البكتيريا ديت بتنتقل العدوى بتاعتها بحاجتين مهمين. أول حاجة من خلال الجروح، فلما يكون مثلا حد عنده جرح ما ينفعش ينزل المية وهو مجروح، فالناس تخلي بالها. كمان أكل البحريات النية أو الغير مستوية بشكل كافي، وده موضوع طبعا منتشر بشكل كبير. في ناس كتيرة بتحب البحريات بتاكلها نية بأشكال مختلفة، زي حاجات السوشي وزي حاجات تانية كتيرة. فدلوقتي الناس لازم تخلي بالها وما ينفعش تاكل أكل ني بالشكل دوت. المصدر بتاع التقرير دوت طلع من CDC أو مركز مكافحة الأمراض، وطلع بتاريخ النهاردة 1 أغسطس 2025. ربنا يسلم الجميع وربنا يحفظ الجميع. تحياتي للجميع. لؤي العاصي من نيوجيرسي، مع السلامة.